سلام البنات، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وباحوال جيده. مرحبا بكم في قناتكم HN وفي فيديو جديد. اليوم جيت باش نشارك معكم بعض المشتريات ديالي من عده المحلات بحال مرجان، اسواق السلام، كيتي. من مرجان خديت هادو، كتباع كل حاجة بوحدها، هما زوينين ولكن كيطيحوا شوية زايدين في الثمن بالمقارنة لا شريتو un ensemble. Distributeur de savon الثمن ديالو 69 درهم، وال porte-savon مع le porte-brosse à dents الثمن ديال كل واحد فيهم 49 درهم. وخديت لهم هاد البلاطو باش تجي الحطه ديالتهم زوينة. خديت هاد les distributeurs de savon، واحد درت فيه gel douche، واحد شامبوان، وواحد démêleur. هما الشكل ديالهم غزال زويون وال doré ديالو زويون بزاف، ولكن ما كنصحكمش بهم. كنت خديت واحد على قبل la cuisine والزواقات تقشرات ومن البلاستيك ولا مضبب. الا بغيتو تشريو خدو ديال الزاج يكون احسن، والثمن ديال كل واحد 34 درهم. هادو عجبوني بزاف. Normalement هما c'est des pots à sucre، ولكن تقدر تستعمليهم لبزاف د الحوايج. تقدر ديري فيهم les capsules ديال القهوة، les cotons-tiges، les disques de coton، انت ولا حبات خاطرك. والثمن ديال كل وحده فيهم 25 درهم، وهما راه زاج. هاد الكيسان كانوا promotion، انا عجبني الشكل والزواق ديالهم والذهبي ديالهم زوين بزاف، ولكن باين ما غاديش يطول معكم حيت السواقة تقدر تقشر لكم مع المدة. هما كيجيو 6 ومع التبسلات نتاعهم كيجيو زوينين وراقيين، والثمن ديالهم 80 درهم. وبانوا ليا بحالهم في اسواق السلام بالحق بلا les sous-tasses، والثمن كان تاعهم كان شي 84 درهم هكا. هاد les pots حتى هما لقيتهم promotion، الثمن ديال كل واحد فيهم 7 دراهم. انا عجبني غير الشكل ديالهم، تقدري ديري فيهم الحليب او تقدري ديري فيهم les sauces. هاد les ramequins تيجيو بثلاثة، الثمن ديالهم 15 درهم. الداخل ديالهم تيجي brillant وعلى برا تيجي mat. جربتهم في lave-vaisselle وطيبت فيهم ما طرا ليهم والو. هاد البلاطو لقيتو promotion 59 درهم، هو من البامبو والداخل ديالو بحال البلاستيك. راه طلعوا ليه شوية الثمن، ولكن راه كيعاود ينزلوه غير مرة ديروا شي دوره في مرجان وشوفوا. من عند ساغا كويزين خديت هادو، ما عرفتش اش نسميهم، واش نقول لهم des mini carafes. المهم الثمن ديال كل وحده فيهم 15 درهم، فيهم 250 ml، وبانوا ليا بحالهم في مرجان وكارفور، ولكن الثمن مدوبل. هذا normalement تبصيل، ولكن كيف ما شفتوا بداية الفيديو انا استعملته على اساس بلاطو للحمام ديالي. كيجي مذهب من الجناب، هو gris مغلوق وفيه des reflets gris مفتوح، والثمن ديالو 89 درهم. هاد la carafe عجبني الشكل ديالها واللون ديالها بزاف، كدير 100 درهم. بالحق ما كنصحكمش بها حيت ما غاديش تصبر معاكم، بدات كتقشر واخا ما كنستعملهاش بزاف. وخديت هاد le beurrier، la qualité نتاعته غزاله بزاف، الزاج ديالو ثقيل والثمن ديالو 30 درهم. من كيتيا خديت هاد le plateau tournant، انا خديته على قبل قرايه ديال الزيت، الثمن ديالو 99 درهم وهو راه زاج. هاد ال vase نصو mat نصو brillant، خديته la salle de bain ديالي، الثمن ديالو 39 درهم. هاد القرعة normalement c'est un diffuseur de parfum، كديروا فيه l'huile parfumée اللي بغيتو والعواد ديالها، والثمن ديالو كيدير 19 درهم. هذا الثمن ديالو 39 درهم، والمادة ديالو هي لاكريليك. الوسط ديالو كندير les cotons-tiges، وفي جناب كندير les disques de coton. بالحق لقيت في magasin اخر بحالو غير ب 19 درهم. هاد les vases هما راه ماشي ensemble، انا شريت كل واحد بوحدو، كيبانوا لكم بحال gris mais normalement راه اللون ديالهم خضر. الثمن ديال ال vase الصغير 39 درهم والكبير 89 درهم. هاد les pailles شريت باكية فيها 4، كل واحد فلون، كاين صفر، كاين ال transparent، كاين ال marron، وكاين ال rose فاتح. هما راه من الزاج وكتجي معاهم هاد la brosse باش كتغسليهم. بالحق ردوا معاهم البال، راه فيهم les tailles وكاينين بحالهم ولكن قصار، والثمن 45 درهم. من واحد المكازا سميتو Turc Décorationo، كاين قريب المرجان اللي كاين في طريق كازا. خديت هاد البلاطو، عجبني ال doré ديالو وجاني simple. الثمن ديالو 120 درهم. كاين فيه الحجم الكبير والحجم الصغير، وهذا اللي عندي هو الحجم المتوسط. غادي نخلي لكم la page انستغرام ديالتهم في صندوق الوصف. خديت هاد القراعي ديال الزيت، كيجيو بال verseur ديالهم وفيهم هاد الزواق ذهبي. الثمن ديال كل قرعه 25 درهم. من اسواق السلام خديت هادو، راه كلشي عارفهم. كنت خديت منهم 4 ب 17 درهم الوحده. وواحد النهار دزت عند واحد السيد اللي كاين في الاحباس في المسيرة ولقيتهم غير ب 15 درهم، وخديت لهم هاد البلاطو ديال البومبو ب 13 درهم. يعني قبل ما تمشيو للمحلات الكبرى ديروا شي دوره عند مالي الاواني اللي حداكم، ممكن تلقاو اثمنه ارخص. هادو احسن حاجة شريتها، كنت شحال هادي كنقلب عليهم ولقيتهم في اسواق السلام. هادي فيها 2.6 الثمن ديالها 30 درهم، وهادي فيها 1.75 والثمن ديالها 25 درهم، وهادي فيها إترو والثمن ديالها 16 درهم، وهادي فيها إترو ونص والثمن ديالها 20 درهم. بلاستيك ديالهم غذائي وبانوا ليا بحالهم في مرجان ولكن باثمنه خيالية. سيروا الاسواق السلام ولا بيم مرة راه كيجيبوا بحال هاد les boîtes. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم. نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.